النيل هو شريان الحياة لبلاد حوض النيل، وده وضحناه في فيديو نهر النيل من المنبع إلى المصب. هنتكلم النهاردة عن سد النهضة الأثيوبي. أهلا بيكم. خلال فترة حكم الإمبراطور هيلا سلاسي في أثيوبيا عام 1956 تم التفكير في بناء سد النهضة الأثيوبي، وبالفعل تم تحديد الموقع النهائي للسد على مجرى النيل الأزرق، ولكن بسبب الانقلاب العسكري عام 1974 في أثيوبيا توقف المشروع. وفي 31 مارس 2011 أعلنت أثيوبيا رسميا البدء في بناء سد النهضة على النيل الأزرق، وتم وضع حجر الأساس في 2 إبريل 2011، وبالفعل تم البدء في بنائه. يقع سد النهضة في نهاية النيل الأزرق في منطقة بني شنقول الأثيوبية، وهي منطقة تغلب عليها الصخور البركانية البازلتية، وهي صخور ضعيفة هندسيا لا تتحمل إقامة سدود عملاقة عليها. هو على بعد 20 كيلومتر من الحدود السودانية، وعلى بعد 2500 كيلومتر من الحدود المصرية. يبلغ ارتفاع سد النهضة 170 متر وبعرض 1800 متر. تم بناؤه من الخرسانة المسلحة، وبداخله خزان يسع إلى 74 مليار متر مكعب من المياه، كما يحتوي على 16 توربين لتوليد الكهرباء. وبكده هيكون سد النهضة الأول أفريقيا وعاشر عالميا في قائمة أكبر السدود إنتاجا للكهرباء. تبلغ تكلفة سد النهضة 4.8 مليار دولار أمريكي، ومن المتوقع أن تصل في نهاية المشروع إلى حوالي 8 مليار دولار للتغلب على المشاكل التي تواجه المشروع. سد النهضة له فوائد كثيرة على أثيوبيا، منها تقليل الفيضانات. النيل الأزرق نهر بيعتمد على الأمطار الموسمية واللي بتكون في فصل الصيف، لذلك بيكون موسم الصيف موسم أيضا للفيضانات على أثيوبيا والسودان ومصر. فإقامة السد هتقلل الفيضانات اللي بتحدث على أثيوبيا ومصر والسودان. ومن ناحية الكهرباء، سد النهضة سيجعل أثيوبيا الأولى في أفريقيا إنتاجا للكهرباء. نهر النيل يعتبر من أهم مصادر التنمية بالنسبة لمصر، واستقرار النيل يعني استقرار مصر وأمنها، لأن المياه هي المورد الاستراتيجي لمصر. لذلك اعترضت مصر التي تقع على بعد أكثر من 2500 كيلومتر من السد على بنائه، حيث إن مصر تعتقد أنه سيقلل من كمية حصتها في مياه النيل. كما يوجد اتفاقية دولية منظمة لمياه نهر النيل، ففي عام 1902 في أديس أبابا عقدت بريطانيا اتفاقية بصفتها ممثلة لمصر والسودان وأثيوبيا، ونصت على عدم إقامة أي مشروعات سواء على النيل الأزرق أو بحيرة تانا أو نهر السوباط. وفي عام 1929 تمت اتفاقية بين مصر وبريطانيا التي كانت تمثل كينيا وتنزانيا والسودان وأوغندا، وهذه الاتفاقية تتضمن إقرار دول الحوض بحصة مصر المكتسبة من مياه النيل، وإن لمصر الحق في الاعتراض في حالة إنشاء هذه الدول مشروعات جديدة على النهر وروافده. وتم تخصيص نسبة 7.7% إلى السودان، و92.3% لمصر من المياه اللي بتتدفق على السودان ومصر بمقدار 65.5 مليار متر مكعب سنويا. حتى الآن غير معروف مدى التأثير على دول المصب من بناء سد النهضة اللي بيقلق مصر فترة ملء السد، والتبخير اللي هيحصل في فترة ملء خزان السد، وده هيقلل المياه المتدفقة على بلاد المصب السودان ومصر. طبعا هتتأثر الزراعة في السودان ومصر. المياه اللي بتتدفق على السودان ومصر سنويا 65.5 مليار متر مكعب، وده تقريبا هي نفس سعة خزان السد. وأثناء ملء السد المياه اللي بتتدفق على السودان ومصر هتقل بمقدار 19 مليار متر مكعب سنويا، وده هيعود بالتأثير السلبي على الزراعة في السودان ومصر. أما التأثير على الكهرباء في السد العالي، في فترة ملء سد النهضة هتقل المياه أمام السد العالي في أسوان، وده هيقلل قدرة إنتاج الكهرباء من مولدات السد العالي بنسبة 25% إلى 40%. وما زالت المفاوضات مستمرة حتى اليوم.
ولكن ماذا لو تعثرت المفاوضات بين مصر والسودان وأثيوبيا وكان الحل الوحيد هو ضرب السد؟
إذا انهار سد النهضة سيندفع 74 مليار متر مكعب في نفس التوقيت، وده هيمحي مدينة الخرطوم وكل المدن شمالها بالمياه بعمق 9 أمتار. لا، مية مصر ده موضوع مفيش فيه كلام، وانا بطمنكم محدش يقدر يمس مية مصر، ده حياة او موت لشعب، ودي مية ربنا اللي خلقها، محدش تاني عملها، بقالها آلاف السنين. كده خلصت، كده خلصت، خلصت.